لا بالقرآن. لا. والله. اركض اخوي عامر، اركض، الخطر الله لا تظلمك. والله اخوي اركض. روح بالدكتور، روح بالدكتور. اي روح. يا دكتور ما تمشي. يا اخي زهر. بالقرآن ما تمشي هسه دح. شدها. خربنا العالم والله. بس عامر يمشي ركض اخوي. اركض يا عامر، اركض يا الله، اركض. لا تكفر يا اخي. اركض. حميد انا راح. وك لا تضحك، روح. لحقت لحقت، ما لحقت، هاي شو تسوي؟ نركض. اركض اخوي، اركض اركض. يا شيت. زرقت عينها والله. زرقت. لا. والله. والله. اي والله. يا يبا الله. راح تموت والله. والله راح. يا اخي ما عندك حديد يشين بس؟ والله غيرت سباين. إيه، ماكو. سبالة والله، انت ليش تعيط؟ ما عندك. قوم يا اخوي تصور. منين اجيب لك اني؟ قوم شوف لي بالمكينه. والله العظيم دورت غير السباين. قوم اخوي قوم. دنك بلشة الله بلش. انت جاي تسوي لها هيك نحل بيها؟ ما لا لا. والله العظيم راحت. وين في لحظة؟ صيح العامر، قول له دوسي هذا. وين؟ اي هذا بعده بالكرة. اركض اخوي اركض. ما تكفى. خرب ما تحب. شلون ما عندك شيء من يذبحها؟ درنفيس ما عندك؟ لا والله. ها؟ ما عندي. ها. اي والله. حديد شيء. روح شوف الماكينة بيها. قزاز يا اخوي. والله لو عندي هسه انا مو قلت لك بيع لي، هم ماتت هي. بعد هنا والله خربه. خلي ادور لي حديد. يا اخوي شو تسوي انت؟ الخطر الله شو تسوي؟ تدوس.